السلام عليكم، نهاركم زين خاوتي، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد مع منتوج و affaire جديدة. اصحاب ال PC واللي حب يطور من ال PC تاعو، جبت لكم اليوم SSD من علامة Move Speed بسرعة قراءة توصل 7450 ميجا بايت في الثانية. ال PC راح يولي طيارة ماشي خفيف خاوتي، راه promotion تاع 57%، 612 جيجا بسعر 51 اورو، ومتوفر ال 1 téra حتى 4 تيرا بايت، والشحن مجانا. ونزيد لكم code coupon باش ينقصوا لكم 10%. واش راك تستنى؟ راح نخلي لك رابط المنتوج في الوصف واول تعليق. ما تنساش تشارك في قناة تليجرام باش يوصلك كل جديد. j'aime وتعليق باش يحفزني اني نستمر ونجيب لكم غير l'affaire. سلام.